إخواني الكرام، كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. إن شاء الله هذا الفيديو رقم 2 في السلسلة ديال دروس كهرباء الصيانة الصناعية، وبالضبط دابا ال module ديال analyse des circuits à courant continu. إذا في الفيديو الأول اللي كان حاولت أنني نقاد شوية الصوت، حيت لاحظت أن الصوت كان فيه مشكل. في ذاك الفيديو هذا كنا شفنا شنو هي la tension، شنو هو ال courant، شنو هي résistance. اذا كنا شفنا la tension، قلنا هي différence de potentiel ولا فرق الجهد ما بين جوج ديال النقاط، مثلا بحال الزائد والناقص ديال واحد la batterie. بالنسبه لل courant، هو داك مرور الالكترونات من واحد ال borne لواحد ال borne، يعني واحد عدد ديال الشحن الكهربائية اللي كدوز في واحد مده ديال الزمن. وكنا عرفناها على شكل I تساوي Q، la quantité des charges، على le temps. بالنسبة la résistance، هي واحد الخاصية ديال بعض المواد انها يعني تحبس مرور التيار الكهربائي، يعني ما كتخليش التيار الكهربائي انه يدوز. كل ما كانت المقاومة كبيره، كل ما التيار الكهربائي كيكون يعني صغير. بالنسبة يعني العلاقة ما بين هاد les grandeurs، قلنا كاينه واحد العلاقة اللي كتجمعهم، هي علاقة اوم، la loi d'Ohm. هاد علاقة اوم هذه عندي نقدر نكتبها بثلاثة ديال الطرق. اذا ممكن نكتبها على شكل الى كانت خاصني la tension كتساوي ليا la résistance مضروبة في ال courant، وإلا كان خصني ال courant كندير هي la tension مقسومة على la résistance، وإلا خصني la résistance كندير tension مقسومة على ال courant. إذن هنايا غادي نحاول ناخد واحد أمثلة. بالنسبة للأمثلة، إذا عندي مثلا لنفرض، إذا هنايا exemple، مثلا عندي واحد ال batterie مثلا فيها مثلا 9 فولت. إذا الرمز ديال ال tension كنرمزو لها ب U، والوحدة القياس ديالها بالفولت. إذا مثلا واحد ديك ال pile، واحد الحجرة اللي كتباع في الحانوت فيها 9 فولت مثلا. هاد الحجرة هادي ركبنا معاها واحد la résistance، و la résistance كتعبر بالاوم. اذا هنايا ركبنا معاها واحد la résistance، مثلا هاد la résistance فيها 1000 ohm. Bon، السؤال كيكون هو خصني نجبد ال grandeur الثالث اللي هو ال courant. شنو غادي ندير هنايا؟ سهله، غادي ندير la loi d'Ohm، قانون اوم كيساوي U على R. اذا غادي نخدم هاد العلاقة هادي. Bon، بالنسبة هادي غادي يعني ال tension غادي يساوي 9 فولت، وبالنسبة لل courant وبالنسبة la résistance c'est 1000، 1000. وإلا قسمناها غادي نلقى هي 0.09 ولا هي 9 ميلي أمبير. إذا 9 ميلي أمبير، هاد الميلي هادي يعني مقسومة على 1000. بعض المرات يقدر عوض ما يعطيني هاد 1000 يعطيني هنايا 1000، كيقدر يعطيني مثلا R تساوي 1 kilo ohm، 1 kilo ohm. إذا هنا في هذه الحالة ما يمكنليش نجي وندير I تساوي 9 على 1، هذه غلطة. علاش؟ حيت ضروري خصني نخدم بالوحدات الرئيسية، والوحدات الرئيسية يعني هي الفولت، l'ampère والاوم. وإلا كانت شي حاجة زايدة هنا خصني ضروري نحولها. مثلا إلا كانت عندي الميلي خصني نردها هي 0.00، وإلا كانت عندي الكيلو، يعني إلا كانت الميلي كنقسمها على 1000، داك الرقم اللي عندي مثلا هذا. إلا كانت دابا عندي هنايا كيلو كنضربو فاش؟ في 1000، وإلا كانت عندي ميلي كنقسمها على 1000. صافي. إذا هادو هما الأغلبية اللي كيتخدمو هما الكيلو والميلي في هاد الحالة هادي. مثلا ناخدو واحد l'exemple واحد آخر اللي غادي مثلا نخدم فيه علاقة أخرى. مثلا جيت هنايا خديت نفس la pile، نفس الحجرة فيها 9 فولت، وفاش عبرت ال courant مثلا عطاني 0.5 أمبير، ولا من الأحسن غندير شي رقم واحد آخر، غادي ندير مثلا 45 ميلي أمبير. صافي هكا باش نديرو أمثلة اللي مختلفة. هنايا مثلا غادي نقلب على la résistance، المقاومة. la résistance شنو غادي تساوي؟ غتساوي ليا هذيك 9. إذا ندير العلاقة بعدا، إذا هي دائما ديروا العلاقة هي الأولى وعاد ديروا التطبيق العددي. إذا هنا غنساوي هي U على I، وهنايا 9 عندي باش بالفولت، إذا غادي نكتب 9 عادية. وبالنسبة ل I هنايا عندي 45، ولكن 45 ماشي أمبير، ميلي أمبير. إذا هنا شنو غادي ندير؟ بحال هاد 45 خصني نقسمها على 1000 باش نحيد هاد ال m هادي، حيت هاد ال m هادي يعني هي مقسومة على 1000. إذا هنايا شنو غادي تعطيني؟ 45 على 1000 تعطيني 0.045. وإلا حسبنا هادي غادي تعطيني 200 أوم. إذا 200 أوم. هكذا غادي نقدر نعرف la résistance غير من ال tension ومن ال courant. صافي. إذا هادو هما les applications ديال، نقدر نشوف واحد l'application واحدة أخرى مثلا اللي فيها résistance مع ال courant. مثلا ناخدو exemple مثلا ديال واحد ال courant ديال 0.02. إذا ال courant لقيناه هو 0.02 أمبير، ومثلا la résistance مثلا لقينا فيها مثلا 500 أوم. إذا هنايا شنو غادي ندير؟ المطلوب مني هو أنني نحسب la tension. La tension الرمز ديالها U كتساوي R مضروبة في I. إذا هنايا شنو غادي تساوي؟ R هي 500. علاش درت 500؟ حيت بالأوم ما غاديش نحول، مضروبة هنايا 0.02 راها بالأمبير. إذا هنايا غادي نكتبها كما هي، ما غاديش نحولها. لو كانت عندي ميلي أمبير غادي نحولها لأمبير. هنايا عندي غير ميلي، يعني غير أمبير، غادي نديرها عادية. إذا هنايا 500 مضروبة في 0.02، إذا هنايا تقريبا كتعطيني وقيلا je pense 1 فولت. 1 فولت. ما خدامش ب calculatrice، mais كنظن راه هي هاديك 500 على 0.0 مضروبة في 0.02 1 فولت. Voilà. إذا هذا هي les applications ديال قانون أوم، هما التطبيقات ديال قانون أوم. وهذا القانون هذا يعني كيتطبق، يعني يطبقوه par la suite بزاف. غادي يبقى ليا la puissance، l'énergie، وعاد غادي نرجع la résistance باش ندير les groupements série parallèle و mixte، نعرفوا الطريقه كيفاش كنجمعوهم الا كانوا عندي بزاف، كيفاش كنجمع les batteries الا كانوا عندي بزاف. ولكن باش ما نطولش الفيديو، يعني كيبان ليا تقريبا 10 ديال الدقائق، باش ما نطولش الفيديو غادي نحبس هنايا وغادي ندير فيديو واحد اخر اللي فيه هادشي هذا. اذا شكرا على تتبعكم وبالتوفيق للجميع ان شاء الله تعالى.